Buongiorno miei amici. اليوم vlog spécial، مفاجاة اللي قلت لكم جو موجدها. انا خايف مع هادو شاد التليفون يديو ليا. كانوا يدعوني. بلاتي نوريكم شكون شاد لنا الفيديو. بلاتي غا علاش كنتمتم؟ ها هما اللي داو. هاك اخويا جد. دابا miei amici، المفاجاة اللي موجد لي ياسر واللي قلت لكم هي ماشي projet، ولكن باش يولي يحلق. كيجي عندي الصباح كيقول لي غادي باش نجيب البيض، كيجي عندي عاوتاني في العشية وغادي باش ناخذ الزريعه، كيجي عندي وسط النهار وباغي نغدي بوماده ويحيى. باش نطفي هاد العرق غادي يدير ولد العوني. الله يخليك. غادي يدير ولد العوني، كيقول لي ضروري خاصك تطفي العرق. خاصو يطفي، غمض عين وخلي عين. السلام عليكم، اجي تشوف. انا اخويا ثلاجه double في Maroc عمرها استعملات. الموتور شوار double في Maroc. 2 المليون. امبورتيناه بحيث نبيعو. ما خارجش. كتبيعو الشريبيه. زيد. انا الدرجة الدرجة. ما كايناش في الميتشي بيتشي انا. وقريضه طفيتي. المهم يا amici، ها البياسه اللي غادي بها لياسر déjà كيقول لي كنقنط بنهار خاصني باش نروجها. الثلاجة بقفلها. ركبوا معايا وغتشوفوا ردة الفعل تاعو شنو. تبقى شاد الفيديو راكب بنادم كيسحبني ما كنعرفش نسوق الموطور. طلع بالفيديو. سير على الله. هاي 10 بوشونات، احسن بياسه دايرة في ال chantier. احسن ولد العلوه. تحية لولد العلوه. قريضه طفى كاينه ولد العلوه. كاريك شنيت حسار يا مشات شنيت وحش. من مشات غير قلنا سولك على امك. ايوا. بلاش بلاش هواية التليفون. ايوا دابا. ها هو كوبنهاجن، شوف. معروف. معروف كان كيشعر البلايص. اسامة في البلايص. ها. الخدمة هو في البلايص. الله يمين. قول انا هزيت 15 بلاصة وكنت طلعتهم في واحد العرض. قلت لي نزل نزل اصاحبي بلا ما تخدم بهذا الموتور. بيتي بيتي يا خديت شحال خديت هاد 4 تقاب هادي. الوحيد اللي كيسافر على طريق بوطور يجيبو من الاخر ديال الدنيا قنيطره هو شنيت. واش اي بلاصة اي بلاصة. كيموت على 4 تقاب. سالينا. عرفتي علاش؟ كيموت عليها. ما كطردكش من العنقره. الله يحفظك. ويلي راه déjà حرفه عثمان. البارح انا لا لا لا. قول لي شحال خديت موطور، قول لي شحال خديت. اول موتور خدا ولد اسامة بمليون و600. قيمة هوندا شنيت صاحبي، حغبتيني في هذاك الموطور. بصح هادي كلشي كيقولها شنيت. وفي الاخر حيدتي لي السجاله شنيت حسن. والله ما حيدتها لك والله. كان ما باينة، باينة. راه فيس كان فيا ولد الحرام هذاك. سولي ما على ال chantier. وتسولي معايا على ال chantier. واي واي واي. ايوا نط نط ويا ويا. ناري سير ليه. يعاودوا في السباغه تي بخير باغي يعاود الابيض في السباغه. اسامة راه ضارب لي المريكول الاخوان ب1000 ريال. 400. 1000 ريال. ديالي انا هو 600. تمغيطه تمغيطه 400 وابانا. ربع الحفرة ربع حطيناهاش. ربع الحفرة. ها هو الشو ها هو. ما غطيناش اسامة ما غطيناش. اش غطي صافي حي. غمضوا لي عيني هو. ايوا نط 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 نط. سيروا ليه سيروا ليه. خويا كي داير؟ مصداقية ما فاهم. سي سي ما غطيت. هو ها هو الكلاكسون، ما تقولوش ليه. اسمع اسمع. المليون. مروحين العروسة. حلتها والله الله يشك حلتها شنيت. المفاجاة ديالك زيد. زيد هذا كل ما كنت مع كوبنهاجن نقول خطبك. قتلوك. زعما زيد اصاحبي سير دير لي اللقطة اخويا وتعاوني. زيد حلال. واحد. جوج. زيد غادي انا غنشمتك فيها انت جابك. زيد. شوف العذاب معلم ما لقيتش شكون تجيب. اجي اجي. كاع ما تبقى تصوني اسامة مع الصباح تقول لي باغي. كتبقى تقول لي باغي نجيب البيض. باغي نجيب. باغي نجيب الزريعه. باغي نجيب الزريعه. عطيوك نقطة. هادي خو ما نديروش فيها. شنو نديرو فيها؟ النهار اللي اللعيبات تبقى معمره la piscine la piscine غادي يا خويا شنيتا كي جاتك البياسه؟ كاين القفل هو المهم القفل. انت وانت وانت وانت. على ولد الملك. فور هذاك الشيء ما كاين. الحق بغات تشوفوها. من 8 الصباح ل 12 الليل. وهاد ال bricole هذا نخلصوا حنا ال bricole ديالنا بورونجي نخلصوا حنا. ودير الدرهم. يا خويا 100 درهم. اري 100 درهم اخويا. 100 درهم انا خايف ما عندك شي حاجة. واش نيت حيب شحال غتعمر ملي انت غتاخذ 100 درهم وانت 1000 ريال؟ شنيشه هذا مش باغي الثلاجة ديال البول ونعطيو شوية العذاب. هبط ال bricole غنضربوه حنا بالسميه نوحلوه ليه في عنقه. هبط. صافي شبعان حبس عاود. ايوا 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 ايوا. شنيت حيامك كنتي كتقطع triporteur شنيت. ايوا صلاة وسلام على رسول الله. عندك طيح سيدنا محمد الله معاك جل علي. ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم. يلا حيد الفيديو ورا. دي جي ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم ايس كريم. يلا غتعمر. شوف ياسر. 500 درهم غتسلف الياسر. انا اللي ضامن الله يعطيني العادل. انا اللي غنضمن. يدير زيد شحال يدير 500 درهم عبد الله 500 درهم يدير. غتسلف الياسر. ها اخويا عبد الله. خويا تجي مفاجاة. قسما بالله انا اللي غنضمن. ما كايناش خذها من عند ولد لا ما العم. كاينش. انا راه رامي درهم مغط. راه امونه عندنا. شنو يجيب؟ ايوا الصاك ما تقلبوش. الصاك الاخر دابا مشى. عطيونا 400 خلينا نمشيو. الصاك هذا ما تقلبوش. والله ما عندنا باش نعمروا. نمشيو بحال قسما بالله حبسهم ضربنا عليهم بالصيغ والشيف. يلا سير بنادم يمشي. انا واش نعمرها بالفم؟ والله ما عرفنا نعمروها. انا ما عندي غير خويا غادي نشوف شنيت والله حتى غيجيك 500 درهم. عبد الله غيعطيك 500 درهم. دابا انا سلفتك فيها 500 درهم. عبد الله الاخر ها هو 500 درهم. عبد الله تسلفوا 500 درهم حتى انا غنخدم ليه. لا سلفتك والله الا خاصنا باش نعمروا 3000 درهم. لا سلفتك. خويا دخل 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 اجينا. سلسلة بحال هادي. دخل اخويا جيب لهنا. ماشي لهنا. اسمع تعاملت معاك باغا وجوله ياك ياك خويا 500 درهم كل واحد تسلف من عنده 500 درهم تكون 3000 درهم. غندير انا وياك. مفاجاة غجيب لك الثلاجة. كيف الثلاجة لقيتوها فابور. انت شكون اللي قال لك يعطيوها فابور؟ وانت تجيب انت فابور راسك. دابا شوف انا غنسلفك 500 درهم وعبد الله 500 درهم وانس 500 درهم. يمكن يعطينا هذاك بولو ديال ها تمام ها اربعة الناس 2000 درهم. شنيت 500 درهم 2500 تبقى لك 500 درهم. لا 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 هذيك غنريكيبيري 60000 غتولي عندك العمارة ربع. كتسنى خويا اسامة انا غنخدم ليه. فاش تخدم لي؟ انا غنقابل سميتو. شنو قابل؟ قابلتي تا الكوموندات ولا السيدة قالت لك واحد السيدة قالت لك برجر درتي لها هذيك الفضيحة. نقول لك الدم عمراني. كتقول لي جبانينيش لا لا نشوف. نقول لك الدم عمراني. الا مشى لي حاجة صافي مشات لك هذه. عصر بالفريس كيديروا بالبنانه معلم. اسمع اسمع قرب عندي شافع. اسمع قبل الشك باش يدخل في الثلاجة انتيردي الماء انتيردي. ما كنضحكش معاه قسما بالله. هادو انتير. هادو انتيردي. هو من السيروت ممنوع. ممنوع الساروت. حق في بقى عندك دابا بولو خصك تعرف واحد القضية. بولو غتربح فيه 4 ريال يعني 10 بولوات شحال؟ درهم. شحال تربح فيهم 10؟ واش مش درهم؟ خويا انا نكسر عليا 4000. يعني اسمع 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 20 10 بولوات ربح فيهم 40 ريال. لا عطيتي لانس بولو فابور عبد الله بولو فابور مشى ربح. ربح معلم. ايس كريم. اصحاب الصنادل المقطعين جيبوا لنا صندال مقطع نعطيكم بولو. ما معناش داكشي. صحاب l'affaire عطينا l'affaire بولو. ما معناش داكشي. باش نقطع صندال باش ناخذ بولو ما عندناش. الصح عساك تقول الوالد والله يبارك. والفلوس فلوس الصندالة باش ناخذ المط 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 المط. اول حاجة الجلوس في الثلاجة ما كاينش. ممنوع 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 زيد. منع الكلية. تصنت زيد. بولو ديال 10 ما كاينش. درهم درهم الفوق. درهم انت 100 ريال حتى حد 100 ريال. لا كاين ديال 300. لا، اللي فيه انا ربحوا فيها 40 ريال. اللي في الام بحال لا اللي فيها ربحوا فيه 2 ريال. ياك عبد الله ياخذ. كاين اللي صير زيد. ثاني حاجة تقول لي عطيني السالف ناخذ راسي ولا انا غنسلفك 1000 درهم. سلف راسك اسمعني. 1000 درهم. غيعطيك السيروت ديال ال coffre-fort وما يعطيك السوارت ديال الثلاجة معلم. غنسلفك 1000 درهم. بحال الثلاجة بحال ما كون. تعطيني هذاك 300 هذاك magnum. يكون الصاد تحلوا الثلاجة وتخشي وجاهكم. ممنوع كل. نتوما بالخصوص حصلناكم mannequin déjà انا معاقبكم وزدتو كملتو بولو ما خدامش ليكم. معلم. صافي هذيك الثلاجة جيبها خالي ولا شي لعيبة نساوها. ممنوع حتى نخدم الصوير تيقول لي. صافي يلا جري طحن معاقبهم بقيتو mannequin الفرق. المهم مياميتشي بولو غيكون من درهم حتى 15 درهم. مرحبا بالجميع، ممنوع الكريدي والرزق على الله. السلام عليكم. السلام عليكم.